تخجلنا قصائد الغزل بشمطاء تبطن أكثر مما تظهر من ظلمة في المعنى والمضمون وفي الدال والمدلول، وتباهي بقبحها على الملأ، ونحن وأخجل من نحن نحاول جاهدين إقناعها بأنها حورية جاءت الدنيا لتعلم العشاق أبجديات الغزل. وينفينا من مضموننا شعر ألف النواح على نصوصه التي قيلت في زمن تسابق فيه العازفون وتزاحم فيه الند ونده، فكانت القصيدة الصماء، وكانت الخطبة البتراء، وكان الشاعر الملون، فندم على وفاء ظهر في النص فقط، وعلى بلاغة لم تستوفي مقوماتها لأنها ما ولجت قلبا ولا سلكت غير درب المعتذرين عن رجولتهم في السوق التي يباع فيها كل غال حتى لو كان ضمير شاعر، وقضية تغنى بها متكسبا، لكن السلة الوفية باقية تصدع بما يأمرها به ضمير القصيدة، فتوجهها سهما نحو صدر العدو، وتزرع على عتبات نصوصها قادة لم يعتادوا التخاذل، فيمتد جذر النص إلى حيث ثغور العز. وشاعرتنا اتخذت قلبها دليلا وسيرت حرفها رسولا، فانتهى بها المطاف إلى بئر يوسف، تخرج منه وصية تناساها الأخوة الواقفون على حدود الخوف، فغيرت واقع الحال من نفي وتهجير إلى صلابة وإصرار على أخذ ما يجب أن يؤخذ وفضح ما يجب أن يفضح، فالحرف أمانة والقلم سلاح والشاعر قائد والنصوص ساحة حرب، والعدو مهما بلغ من عنجهية لن يقوى على طمس هوية يحملها شاعر حر. تقول شاعرتنا: منابر الغي إن الله منتقم، عيثي فسادا فإن الظلم مرتحل، وأظلم النفس حين أذكركم، باعوا ديارا بأثمان وما خجلوا، فهم غزاة العلا النور ما بصروا، أفتوا جهارا بأسفار وقد جهلوا. لا يغيب عن خلد شاعرتنا تذكير القارئ قبل العدو أن الله منتقم. وقد يخطر ببال القارئ سؤال، وهو: لماذا بدأت الشاعرة بنداء وأردفت بتوكيد وسارت باستهزاء وأعادت التوكيد في ذات البيت؟ والإجابة: لا تريد شاعرتنا أن تكون نمطية تكرر ما قال ذو السيادة من قبل، بل أرادت أن تبعث رسالة لكل ظالم بالقول أو بالفعل، لذلك قالت منابر، رسالة أن الانتقام آت لا محالة، فمتى استعبدتم الناس وتاجرتم بقضاياهم وقد ولدوا أحرارا. ولا يغيب عنا استخدام الشاعرة لمنابر الغي، فهي تعلم مدى تأثير الكلمة على المستمع، فبالكلمة أثبت حقا وقد ألغيه، وبالكلمة أهيج شعبا وقد أخمده، وبالكلمة أكون صاحب مبدأ أو صاحب سلعة، أو أكون سلعة أباع وأشترى. وانظر معي أخي المستمع، انظر في أشرف لها وهي تتحدى بقولها: عيثي فسادا. وهنا حقيقتان: حقيقة أن منابر الغي وظيفتها الفساد والإفساد، والحقيقة الثانية أن الشاعرة تقف على ثغر من ثغور العز، فهي تتحدى المنادى مهما بلغ من سطوة وجبروت وتدليس، وتعود لتطمئن قلب القارئ بتوكيد ثان: فإن الظلم مرتحل. نعم سيدتي الشاعرة الوفية المخلصة، إن الظلم مرتحل، وهذا هو دور الشاعر الحر الذي لا يشترى مهما اتسعت رقعة الظلم ومهما بلغ ثمن الكلمة، فهم غزاة العلا. إذا أخذنا العبارة على حرفيتها لوجدنا تناقضا جليا، فكيف يكون غزاة وكيف يكون غزاة العلا؟ لم تستخدم شاعرتنا هذا التعبير جهلا منها بمرادفات المفردات، لكنها أرادت الاستهزاء من عدو يحمل شارة تختفي من خلالها نواياه، فيبدو وكأنه من أصحاب المعالي، لكنه على النقيض من ذلك، فهو الذي يعتلي منابر الغي، وهذه هوية، وهو الذي سينتقم الله منه، وهذه نهاية الظلم، وهو الذي باع الديار، وهذا واقع المر، فكيف سيكون عار ما دام يلبس في كل مناسبة ثوبا
يعبر عن شخصية تختلف تماما عن سابقتها. وكيف سيكون كذلك وهو لا يبصر النور؟ نعم سيدتي الشاعرة، وما خجلوا، وكيف سيخجلون وهم يزرعون الظلم في رحم الأرض التي ذاقت الويلات تلو الويلات. تقول شاعرتنا: وذاك ليل إذا ما جال بيدرنا، إلى أن تقول: سنكتب الروح تاريخا ونرسمها نجما تدلى وملكا تاجه الأزل. الله الله، ما أجمل هذا النص، ما أروع هذا الانتماء. أختي الشاعرة، إن الشاعر الحق هو الذي يجتهد في جعل قصيدته بستانا لا يمله القارئ، فإذا ما دخل البستان تشده شجيراته فتستهويه ثماره، فيسرف في قطف اللذة والجمال، فلا يبرحه حتى يكون قد استوفى حقه واستكفى. وشاعرتنا انتقلت من اللوحة الأولى التي عرت من خلالها الأصوات المأجورة والمنابر المضللة إلى اللوحة الثانية التي أظهرت من خلالها ماهية الثائر وطبيعة المضحي والأيديولوجيا التي يتبعها صاحب الحق. ولا أقول إن الشاعرة أسرفت فيما وصفت نحن التي تمثلها وتمثل كل منافح عن حقه مهما طالت يد الظلم. وقد أبدعت شاعرتنا عندما قالت قصيدة في بيت واحد: ونحن قوم إذا ما حل مغتصب كنا دماء بسيف العز نغتسل. الله الله، لا فض فوق شاعرتنا، كنا دماء، تعبير وتصريح ينم عن انتماء القصيدة للشاعر، وانتماء الشاعر للأرض، وانتماء الأرض لصاحبها، وانتماء صاحبها لأناه المفرطة في التمسك بالموروث بسيف العز نغتسل. وانظر أخي المستمع لهذا التعبير وهذه الصورة: فلم تقل نموت بالسيف بل نغتسل، وكأنها أرادت القول إننا نقدم أرواحنا باسمين فرحين، لا يهزنا منظر الدماء وهي تخضب نصل السيف، بل تزيدنا بهجة وسرورا لأننا نغتسل، فنغسل بدمائنا شوائب الدهر التي خلفها الظلم بألوانه القاتمة. وتعود في المقطع الثالث تخاطب المنابر بمنابر العهر عندما قالت: منابر العهر عار حل ساحتكم إلى أما ثرانا فطهر زان ميتتنا، غطى شهيدا وجرح بات يندمل. لا أجد تعبيرا يليق بهذه الثلة غير وصفهم بمنابر العهر. ولن يسمو عار حل بساحة كما لا ولن يعلو روث الإبل، ولم تغفل ثرانا الطاهر الذي ازدان بالشهداء الذين أعادوا الحياة للجذور بأن جعلوها ترتوي من دمائهم الطاهرة. قصيدة أرخت لحقبة عرت جماعة نفضتهم الكرامة فكانوا زبدا لا ينفع مهما كثر جمعه. هذا كل ما لدي أخي. شكرا ما شاء الله عليك، ما شاء الله. شكرا لك الناقد الأدبي الأستاذ والشاعر أيضا خالد عرار. الشاعر الردينة، هل تسمع الشاعر الردينة؟ نعم، أشكرك جدا أستاذ خالد عرار لما تفضلت به من وصف وتحليل لقصيدتي، وهذا التحليل إنما يدل أنك قرأت هذه القصيدة بروحك قبل عينيك، وهذا شيء يهمني أن تصل القصيدة إليك وإلى غيرك من الأفاضل الكرام وإلى شعبنا، أطفالنا، نسائنا، رجالنا، لأن القلم مقاومة، وأنت هنا تقاوم معنا كذلك أستاذ خالد. شكرا جزيلا لك. شكرا. هذا واجبنا أختي ردينة، هذا واجبنا. شكرا. تفضلت شكرا علي لك الناقد